السلام عليكم أصدقائي، أهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد على قناة لينكس المحترفة المعلوماتية. طبعا أصدقائي، في هذا الفيديو اليوم راح أشرح لكم عن طريقة كيف إنك تحل مشكلة بطء الصوت عندك أو الصوت الخفيف. فهذا اليوم شرح أصدقائي راح نحكي لكم عن تطبيق تتمكن من خلاله إنك تزيد الصوت عندك من خلال جهازك. طبعا تطبيق كتير سهل، كل ما عليك إنك تحمله على الجهاز وتستخدمه كأي تطبيق. كل ما عليك انك تتابع الفيديو للاخير اصدقائي. قبل ما ابدا الفيديو انك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس حتى يصلك كل شيء جديد بننزله على القناه. كمان اصدقائي لا تبخلوا علينا لايك للفيديو واي استفسار حول الموضوع تقول لي بالتعليقات، ان شاء الله راح ارد عليكم في التعليقات. خليكم معنا بعد الفصل القصير نرجع. وطبعا اصدقائي رجعت لكم بعد الفاصل القصير لحتى اشرح لكم عن طريقة كيف انك تحل مشكلة الصوت لموبايلك. طبعا اصدقائي هذا التطبيق اللي حكيت لكم عليه باول فيديو هذا رح يحل لك المشكلة الموجودة عندك ان كان صوت تليفونك بطيء. فهذا التطبيق اللي راح احط لكم رابطه اسفل الفيديو بالوصف اصدقائي راح يحل لكم هاي المشكلة. طبعا اصدقائي هذا التطبيق اول ما تثبتوا على الجهاز اصدقائي بنفوت على هذا التطبيق. استخدام التطبيق كتير سهل أصدقائي، مثل ما شايفين الخيار الأول هون مثل ما شايفين أصدقائي بنزيده على الدقة اللي بدنا إياها. مثلا احنا راح نخليها على 50. طبعا أصدقائي نضغط هون على أوكي، أو نخليها على 40. طبعا هو لازم يكون على 40. طبعا أصدقائي راح نشوف الصوت راح يختلف معنا عن صوت التليفون. طبعا راح أشغل شي من التليفون. طبعا راح اشغل فيديو لقناتنا. طبعا اصدقائي بنفوت على اي فيديو. تماما في القنوات عندنا. طبعا اصدقائي قبل ما ابدا الفيديو اتمنى انك تشترك بالقناه وتفعل زر الجرس حتى يصلك كل شيء جديد. طبعا اصدقائي مثل ما شايفين الصوت صار عالي. طبعا كل ما تزيد نسبة مثل ما شايفين حاطة 40%. اذا بدي ازيدها اكتر او اقلها طبعا ما بنصحكم انه تحطوه 100% لاني راح يصير صوت الجهاز كتير عالي فاحتمال يضرب البفر عندكم. بتمنى انه تخلوه على 40 او 50 يكون افضل. هذا التطبيق راح يساعدكم كتير في هاي المشكلة، انه اذا كان صوت تليفونك بطيء او صوته واطي فهاي التطبيق راح يخلي جهازك يعلى صوته ان كان اي نوع من الاجهزة. فبتمنى انه تستخدموا هذا التطبيق، كتير عجبني انا، حبيت اني اشارككم فيه في هاي الحلقة. طبعا اصدقائي رابط التطبيق راح تلاقوه اسفل الفيديو بالوصف. طبعا راح اخفف الصوت مثل ما كان، خليه على 0. نرجع على قناتنا اليوتيوب راح تشوفوا اختلاف كتير بالصوت. من تطبيق تيك توك من دون العلامة. مثل ما شايفين اصدقائي انا شغلت واحد من الفيديوهات. اول شي كنت انا معلل دقة الصوت فاجا الصوت كتير عالي. اذا كد ما راح يوضح عنكم فانا ما عندي تليفون تاني لحتى اصور وافرجيكم الصوت. فانتوا جربوا الطريقة واكتبوا لي التعليقات اللي زبطت معه، اكتب لي بالتعليقات اني زبطت معه. فاي مشكلة بتواجهكم او التطبيق اذا ما اشتغل معكم بتخبروني بالتعليقات، ان شاء الله راح الاقي لكم تطبيق تاني بيحل لكم هاي المشكله. واي مشكله بتواجهكم كمان بتضيفوا لي اياها بالتعليقات اصدقائي. ان شاء الله راح نبدا ننزل فيديوهات ونساعد الجميع اللي عم يعلقوا لي بالتعليقات اصدقائي. لا حدا يقول انه انا ما عم بشوف تعليقك، انا عم بشوف تعليقك ولكن ما بصير لي فضاء اني انزل فيديو. فان شاء الله اي شرح طلبتوا مني راح انزله في القناه قريبا. كان معكم حسن حسين من قناه لينكس المحترفة المعلوماتية، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.